سلام بنات، سلام حباباتي، السلام كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ راني شوي ترو اكسيتي كيما قلت لكم في الفيس. وصلتني لا كوموند اللي درت كومون راه كبيره كرتونه. دونك اول كوموند انا كيفاش غنقول بغي جو فو مون بروميير بو سي ديكيبي ما كوزين. خاصني بزاف كيما قلت لكم شريت الدجاج، قلت نو جو في ميلواني بلاستيك. شريت الدجاج، شريت هذا، ولكن المشكل ان الدجاج وي لو بوكال كيبقى لك مزيان مي الكوفيركل كتخسر. هادو انا شارياهم من كوستكو، كنشري لي باكي شاك اني، كنشري ان باكي ولا دو. المشكل ديال لي كوفيركل كيخسروا، النيطواياج ما يي با فريمون بيان. هادو تما تيوليو جيفري، تيوليو حالتهم. دونك في الاخر الباكيه كلها لي دو كوفيركل اللي بقاو عندي، الباكيه راه فيها ما عرفتش 12 ولا هذا البواط، بقاو عندي هكا الرام تاع البواط. هادشي علاش صافي لونطون كنت نقول عن جو في علي سيغ انترنت، جو في فيغ ما كوموند سيغ انترنت، ندخل نشوف الكاتالوج، نشوف هادي، تنقول هادي زوينه هادي زوينه. دونك توتي سيغ انترنت. وصدفه عندي واحد صاحبتي نرجس مهيب، نرجس الي ريبريزونطونت، وهضرت معها قلت لها فوالا انا كيعجبني هاد تابروير، كتعجبني لا كاليتي ديالو. لا بروميير كوموند ديالي يعني ملي كتكوني ريبريزونطونت كتكون عندك ديك 25 جو بونس 25% موان كو لو بري كي افيشي سور لو كاتالوج، كتكون عندك موان 25%. دونك قلت بوركوا با بروفيتي، ودرت ما بروميير كوموند واحد لا تروس اللي تيعطيك بحال الشكل طلعت ليا وقيلا شي كومام. سا سي ما بروميير كوموند. راني يلا كنحل معاكم حتى انا هذا ان ساك تابوير. هذا جو لي با كوموندي، هذا عطاوه ليا. دونك هذا زوين بزاف. شفتهم عند صاحبتي، قلت لها سولتها كاع ديك الاسئله اللي كانوا مبرسطيني، يعني الريحه في لي بواط، تقول ايمان يا با الريحه في البواطات، ما كتبقاش الريحه، ما كيبقاوش لي تراس دو صوص، ما كيبقاو زعما انتاكت. لا فيرميتور الي سوبر بيان. دونك الصراحه شحال هذا وانا باغا جو فولي صا ايوا عاد كتب الله. دونك ها هي مسدوده مزيان من داكشي رفيع. هادو واقيلا لي بول دو غرامير عندهم هاد الودينه هادي باش كتحيدي يعني، وعندهم هذا الا بغيتي تطربي شي حاجه ولا هذا كتشدي هكا اون تري بون بريز. دونك هادي اول حاجه. ثاني حاجه هاد الكوبلي في الطوموبيل لوليداتكم، لو فروا اي لو شو. تابروير علاش تابروير؟ غتقولوا لي البلاستيك موجود $، رخيص هذا، مي تابروير سي غارونتي افي. عرفتي شنو غارونتي افي؟ يعني خسرتك الحاجه ترجعي عليهم ويعاودوها، يعاودوا يريفريو لك وحده جديده. هذه الا كان عندك ان ديفو فيها. دونك هذا ديري فيه لو فروا، ديري فيه لو شو، الكافي ديالك لو ماتان، سي تري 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 بيان. ولا باي فيها التقيبه هذه حتى هي قالوا لي بانها زوينه بزاف. دونك حتى لا باي حتى هي جاتني. دونك هذا غنعطيه الراجل في الطوموبيل ديالو ولا ناخذو انا. بون اش بان لكم؟ دونك هذا بون واحد الحاجه اللي كنتسنى هذه ديال حتى هي ان سباتول، حتى هي وصلات غزاله. ان سباتول تابروير ما كيتبدلوا لا في اللون، ما كيشد فيهم الخرطوم، ما والو، كيبقاو انتاكت. شي حاجه اللي زوينه بزاف افي كيما قلت لكم. يعني الواحد تيخسر الفلوس لا ما يخسرهم في شي حاجه اللي هي مزيانه.
هادو كيمشيو للميكرو اوند زوينين ما كيشدوش الريحه. سميتهم كريستال اوند بلس، ما كيشدوش الريحه، ما كيطبعوش. ديري فيهم حريره، ديري فيهم هادوك الاخرين كنتي ديري الحريره تتولي الغلاقه حالتها، دونك ما كتحشمي كاع دير الخدمه معاك. دونك ها هما هادو لوليداتي. دونك غنعاود دابا هاد لابواط هادي بحال بديه تعطوني، شريت منها بليزيور ارتيكل، ولكن الا بغيت نزيد غادي نزيد. دونك هذا عي باش نجرب. وانا شفت صاحبتي فريمون ما شاء الله عندها داكشي غزال، مشيت عندها داكشي صافي حماقيت. دونك ريغاردي هذا الا بغيتي تدخلي الميكرو اوند كتنفس فوالا. سيرتو في الخدمه هكا الميكرو اوند تيكون مشترك يعني، وغالبا ما كيتنقعش يعني كيكون حالته بمسخ. دونك من الاحسن انا جادور سا لانه كتكون مسدوده، كنسخن وكنحلها من هنا باش تخرج لا فابور باش ما تطقطقش. وكما قلت لكم ما كتشد لا ريحه لا والو، و سي فريمون افي. ريغاردي با ديغا والو. انا هادوك تاع الدجاج وداروا ليا دي ديغا با مال دو فوا في لا بواط لانش، في الساك لانش ديالي. فوالا هادي. دونك غنخلي اللي بغيتها فريمون بغيتها غنخليها هي الاخرى. هادو فوغ لي ميزور تا هما دي كوفركل، هادوك لي فوغ ميزوري. وي اي واحد غايقول لي كاينين في دولارama، مي باردون لا سي با لا ميم فوالا. هادو زوينين غزالين تا هما يعني دي بوا ميزوري. كاينين هادو الكبار بوغ او سا se range très facilement. Regardez, c'est vraiment super. و كاينين هادو تا هما. دونك هادو الصغيورين انا عندي بزاف، مي سي جامي ترو. هادو سي جامي ترو. هما زوينين حمرين غزالين. دونك وقيلا غنفرغ كلشي لابواط هنا باش يبان لكم هادشي. فرغاو هذا لنا هاوي. وصلوا لي الكتالوج ديالي جي اس الكتالوج. غادا نهضر لكم على لي بري. mon amour que j'attends. Donc حيدو الكرتونه ونقادو شويه الكاميرا واحد شويه وبلاي. نقادو الكاميرا فوالا. نقادو شويه الكاميرا سي بون كوم سا. دونك لا سباتول كيما قلت لكم. هادو راه درت منهم كوموند لوليداتي. يعني انا جو سوي بور لو جو ولا لو كناخذهم نورمالمون من كوسكو، ولكن ça dure pas longtemps. Donc هادو سي واو، سي فريمون واو. سي تاباوير، سي شريتو تعرفوا شنو شريتو، يعني شي حاجه اللي خطيره جدا. ايكولوجيك، ديري فيهم جو لوليداتك، ديري فيهم دولو لوليداتك، تايدونتيفيهم بيان سور لان سي سور راه غيكونوا الوليدات عندهم سيرتو لي كيبيكوا كتعجبهم هاد لا مارك هادي. سي فريمون توب. ريغارد لا فيرميتور لي كولور، خديت منهم 5 ولا 6 لوليداتي. دونك ملي تجيني لا كوموند غادي نوريها لكم. ابخي سا كاينين هاد لي بول هادو تا هما. كلشي غنحلو معاكم اليوم. شكون بحالكم؟ نضحك معاكم. انا شوي ان بو لو كلون جيم سا. دونك هادو ديري فيهم دي فروي، دي
الثلاجة ça garde la fraîcheur, c'est impeccable. Le restant ديال الماكلة voilà ça ferme très bien. عند هاد الودينة باش الضفار هكا كتبقاي تضاربي هاد الودينة طرق كتحيد وغزالين. rien à dire الصراحة rien à dire غزالين بزاف. كاين هاد واللوينات انا حمقوني حتى اللوينات يعني اوبليي داك الطاباوير اللي تيكونوا دوك اللوان شويه فييو. هذا فريمون اللوان واعرين دونك ça ferme vraiment bien. c'est les couleurs sont vraiment زوينين بزاف les couleurs au goût du jour يعني ماشي داكشي اللي فييو اللي كان شحال هذا. دونك كاينه هذه وهذه وكاينه هاد لا موند كما قلت لكم انا عندي لافونتاج دافوار لي بري 25%. دونك البنات اللي زعما انتريسي صحاباتي حباباتي العائله دونك ما نديرش لكم لي بري غيكونوا بلو با كو لو كاتالوج. دونك مرحبا بكم البنات اللي بغات. انا مون بروميير بو سي ديكيبي ما كويزين وعلاش لا. البنات اللي كنعرف انا عارفاهم ذواقات كيعجبهم يعني لا كويزين ديالهم يكونوا زوينه وهذا يديروا لي لا كوموند. مرحبا والف مرحبا سا مديرونج با ديروا عندي لا كوموند. ان اوتر سا سي واو هادي غنعطيها الراجلي هادي باسكو راجلي انا خاصو لا بواط لانش ديالو تكون واو. دونك ريغاردي لا كولور سي فريمون بو سا فا. كاين هنا لايغاسيون يعني مخلين هاد لي ترو بور لايغاسيون. هذا بور شوفي يعني بور شوفي كطلعيها هكا فوالا. ça va regardez ouvrir dans le micro-ondes ça va dans le micro-ondes ça reste intact ما تتولي جيفري ما والو كتبقى هكا كتبقى جديده. وهادو هما اللي فريمون غادي نزيد ليهم. هادو لالا ويا لالا ويا سيدي سميتهم ان تيليفري تيجي ان باكي فيه 6 تا هو راه درت ليه لا كوموند باكي دو 6. هادو الخضره ولي فخوي يبقاو لك حتى 3 سيمين فري يعني ما تلوحيش يا با د غاسبياج. سي غنقول راه الثمن شويه زايد مي سي افي البنات. وفيهم هنا الريغلاج اللي خصك ديري هنا فيهم بوغ ليميديتي بوغ غاردي هذيك ليميديتي كتطلع الفوق كتسيركولي مزيان يعني هي اللي نورمالمون هي اللي كتخسر الماكله لي فخوي وهذا. دونك هادو فريمون صافو لا بين. انا هادو وتاع الكونجيلاسيون هادو je veux avoir le maximum que je peux. donc c'est ça. فيهم plusieurs tailles. هادو سميتهم ان تيليفري فريمون زوينين بزاف يعني اكونسيي. هادو بارفي. شفت صاحبتي عندها في الثلاجه وراتني الربيع عنده 3 سيمين البنات. الربيع شكون ما كتلوحش الربيع كل سيمانه ولا خصها تجي تو سويت تغسلو وتقردو وديرو في الكونجيلاتور. كيبقى هنا انتاكت 3 سيمين البنات 3 سيمين. وي الربيع رخيص ولكن دولار بلس دولار بلس دولار بلس دولار اشاك فوا كنلوحو صافو لا بين. بس انا يلا كنشوف معاكم ان ميم طون يعني هادو ديال الكونجيلاتور البنات. هادو صافا دون الكونجيلاتور. عرفتي ملي كديري كرواسا ولا كديري داكشي ما كيتلصقش لك يعني تدخلي تعمريها ودخلي الكونجيلاتور ملي تبغي تجبدي كيبقى مورسو باغ مورسو. ميم لي بلوي لي فرامبواز لي هادشي انا شفتو بعيني شفتو عند صاحبتي وراتو ليا. دونك سا اوسي جو في فير. بغيت الكونجيلاتور ديالي يكون شكون هادي اللي مكتبغيش الكونجيلاتور ديالها يكون بيان اورغانيزي ولي زاليمون ما يبغيل با يجال با يبغيل با. دونك علاش لا.
دونك اللي غيجيوني لي زوطخ غنوريهم لكم. وراه في لي فيديو ديالي ملي غنبدا نصايب لي غوسات ديالي راه سي سور غتشوفوا هادشي. بون